عبد الله علي محمد، نازحة من تعز. جينا نازحين من تعز طبعا لهنا لمحافظة لحج، قرية المشقارة. عاقل زهور حسوني حسن. لا نزحنا من محافظة تعز لمحافظة لحج مش كافة. اسمي هدية علي، محافظة الحديدة، القرية المحجر. علمونا كيف غسل اليدين وكيف هذا. كان معانا طفل ابن أختي، يعني كان في بي إسهال تستمر بإسهال، وكان يعني خلاص. بعدين صلحنا له محلول الإروع، كنا نعطيه على نشافات، هو كان يرضع طفل صغير ما شاء الله يعني تمام. كنا من قبل مش عارفين كيف محلول الإروع المنزلي، نسمع عليه بس مش عارفين. عن طريق البنات المتطوعات الله يحفظها يجوا يوعونا كيف طريقة محلول الإروع المنزلي. نجيب مي نظيف ونغليه، خليه لما يبرد نسكبه داخل دبة شملان، تمام. ونجيب 6 ملاعق سكر، نضيف له 6 ملاعق سكر ونصف ملعقة ملح. يعني ورقه تمام لما يذوب. وجيت لهنا نازحة طبعا، والحمد لله يعني استفدت من معلومات البنات. يعني كنت قبل ذلك استخدم طريقة عشوائية بالرضاعة، كانوا يعانوا من سوء التغذية قبل ما استخدم ذلك، كان هذا والآن الحمد لله الآن طلعوا تمام، ما فيهمش يعني سوء التغذية الحمد للله. والإسهال ما شاء الله، الإسهال الحمد لله والله من الحمد. استفدت حاجات كثيرة كنت بعيدة عنها، وكان يسبب يعني قاعدة تسبب حاجات كثيرة وزي انتفاخ البطن، زي الإسهال المتكرر يوميا، زي الحاجات يعني كان من سبب المصاصة هذا. الآن الحمد لله رب العالمين عمره 2 ما زلت ألقيه. كيف استخدم في كل شهر أقيس بهذا إلى الجاهل. إذا بدأ للحد الأصفر هذا فعلا أنا أمية ما أقراش، علموني الأرقام كيف 11 كيف 12 وكيف 22 وين يوصل الخير، ثم أطبقها على يد الجاهل وشوف إذا كان يعني يبني في بس التغذية ولا خارج من سوء التغذية. عائشة محمد أحمد، متطوعة من منظمة أدرا تبع صحة المجتمع، الوحدة الصحية مقيبرة. أنا منال ربيع عايش من قرية بير ناصر، تابعة للوحدة الصحية بير ناصر. أنا المتطوعة دينا عبد الله سيل علي، تابعة للوحدة الصحية الحبيل، منظمة أدراء مشروع منال. قدمنا للمجتمع الكثير من الخدمات، حاولنا أن نغير سلوكيات غلط في المجتمع، منها طبعا عدم فهم الأمهات للرضاعة الصحيحة، فاستفاد المجتمع من هذه الرضاعة. كمان قدمنا للمجتمع مثل الوسائل التي تساعد على التخلص من الإسهالات أو الإسعافات الأولية. طبيعة شغلي إني أمسح المناطق المجاورة للوحدة الصحية، يعني اللي هي بعيدة من الوحدة الصحية، ننزل للبيوت نمسح في هذه البيوت، ندخل لداخل فيها، نتكلم عن أو نوعي عن سوء التغذية. ودخلنا في تدريب قياس المواك، دربنا الأمهات كيف يقيسوا أولادهم نفوسهم كيف بشكل صحيح. أولاً البحث النشط عن حالات سوء التغذية وإحالتها إلى المرافق الصحية لأخذ العلاج، وأيضاً نشر الوعي الصحي بين الأمهات الحوامل والمرضعات وتعريفهم وتغيير سلوكهم إلى سلوكيات صحيحة، منها عن الرضاعة الطبيعية وعن كيفية تغذية الأطفال. وأيضاً قمنا بتغيير السلوك على عدة أمراض يعني منتشرة، منها مثلاً الإسهالات، ومنها مثلاً طريقة غسل اليدين بطريقة يعني سليمة. والحمد لله أخذنا دورات في هذه المنظمة، منها الإسهالات وأيضاً كورونا والتغذية بأنواعها، وأيضاً قياس المواك.
مهارات الاتصال والتواصل في تغيير السلوك الصحيح. وبدأنا نحاول نغير من السلوك اللي هم يفكروه إنه صحيح وهو خاطئ، يعني زي العادات والتقاليد. أيضا قامت بتدريبنا على الأمراض المنتشرة منها الإسهالات وكورونا، وأيضا تدريبنا عن مهارات الاتصال والتواصل وتغيير السلوك، والحمد لله استفدنا منها كثيرا. أنا نشكر منظمة أدرى على ما قدمت لنا من دورات وتوعيات، وأيضا على ما قدمت لنا من أكثر من تثقيف، نشكرها جدا. نشكر في هذا التطوع الوحدة الصحية ومنظمة أدرى والداعمين لهذا العمل كاملا. نشكر أولا الوحدة الصحية ساعدتنا في العمل، وأيضا نشكر يعني المشرفين ومنهم الأستاذ راغب، صراحة يعني كان داعم لنا ويعني ساعدنا الحمد لله، ونشكر منظمة أدرى.